الترجي صراحة قاعد يواصل في النتائج الايجابية نتاعو، ثالث انتصار على التوالي. يعني فريق يعرف ينتصر خارج الميدان نتاعو، ويعرف زاد كيفاش يربح المقابلات اللي entre parenthèses ضد فرق اللي كان يلعب معاهم في الرابطة الثانية ويعرفوا بعضهم. لكن اليوم الوضعيات مختلفة، الملعب المستقبل جابس في وضعية هو تجبره باش يربح النقاط. ترجي جرجيس ارتح، لكن مع هذا على المستوى النفسي فما résistance mentale، تحس الفريق عنده objectif، تعدى المرحلة اللي ان هو يربح ولا يربح النقاط باش يقعد في مرتبه معينة. اليوم في ترجي جرجيس في المرتبة الخامسة على بعد نقطة من المرتبة الرابعة والثالثة، يعني تحس اللي الفريق الطموحات نتاعو كبرت، فريق قاعد يلعب من غير ضغط، يعرف ايش يعمل على الميدان نتاعو، اشياء مدروسة بصراحة. تشوف الاهداف نتاعو يعني في كل اسبوع قاعد نفس العمليات تتعاود. لهنا بصراحة يعني ترجي جرجيس قاعد يجني في الثمار، ديما نقولوا نتاع التحضير المبكر للموسم نتاعو، حط كل ما يلزم. واليوم قاعد بصراحة ما عادش نحكيو على مفاجاة، نحكيو على ترجي جرجيس وين ينجم يوصل. خالد بن سلسي، نظريا يوم 10 اوت وقت اللي بدات البطوله، ترجي جرجيس يدخل في كم هائل من الجمعيات اللي عندها تقريبا نفس الامكانيات، نفس ظروف العمل، نفس المناخ اللي تعودنا عليه لمدة سنوات. شنو اللي عمل الفارق لمدة موسم كامل تقريبا لترجي جرجيس، كما قال خالد اليوم يلقى روحه بعيد نقطة على المركز الثالث بطبيعة ترشيح المباريات القارية؟ تشوف une équipe qui travaille en douceur، معناتها ما تسمعش فما مشاكل في جرجيس، لا نتاع فلوس. أني تنقلت يعني جمعتين التالي بجمعية اتحاد المونستيري الجرجيس، ونعرفوا اللي المقابلة باش تكون صعيبة برشا، خاطر قبل نحن الفريق هذا ربح Stade Tunisien 4-0 يعني في بني قردان، كانت مقابله باش تكون صعيبة برشا بصراحه. يعني هبطنا في نفس النزل نتاع جرجيس، وقت تشوف ال groupe، تشوف ال solidarité وتشوف l'ambiance، ما تستغربش. اولا الهيئة نقول bravo le recrutement اللي صار. tout d'abord جابوا un staff très compétent، وبعد ils ont recruté des joueurs، نقولوا احنا مش des grands noms mais quand même des joueurs. يعني فما لاعبين سنة اول موسم في الرابطة المحترفه الاولى، فما لاعبين اللي سنة نحكيو على محور الدفاع مثلا وحارس المرمى، اول موسم سنة وراو صلابة ممتازة منذ بداية الموسم. justement علاش قلت لك ils ont choisi، عملوا un groupe homogène ما بين quelques bons joueurs D2 ركحوا une bonne défense، جابوا quelques joueurs d'expérience كيما مجدي الفراتي. شوفوا الاجنبي نتاعهم l'avant-centre، يعني نقول un des meilleurs étrangers au niveau de l'attaque، شاكر الرقاعي. يعني sur le terrain c'est une équipe complémentaire، وكيما تشوفهم يعني نقولوا احنا dans la vie البرا، كيما تشوفهم في ال terrain، تشوف حتى au niveau de discipline، ما تشوفش يعني des joueurs يخرجوا نقولوا على الطريق. فما ورق احمر، فما يعني ناس تخدم في calme، disciplinés dans le jeu. يعني ما استغربش النتائج نتاعهم، ما سمعناش l'équipe هذه تتشكى يعني ملاعبيه تشكاو من الشهري نتاعها ولا من staff. يعني الناس الكل كانت تخدم en douce، جوارات خالصه، اطار فني يعني خالص، يلعبوا في كورة من غير pression، ويحضروا مقابله لمقابله. مش المنافس.